السلام عليكم، كيفكم عائلة لموشة؟ شو أخباركم؟ طمنوني عنكم. أنا هلأ رح أفتح live، رح نعمل العشاء سوا، بس حطوا like واشتراك وإعادة نشر المقطع وتعالوا معي فرجيكم شو حيكون عشانا لليوم. حطيتوا؟ okay تعالوا. عشانا لليوم مقلوبة باذنجان. جبت هذا الباذنجان بلدي من يومين، وجبت رز كبسة، رح أعملها برز كبسة. لا تقولوا ليش برز كبسة، لأنه بالرز الطويل على فكرة بتطلع أطيب من القصير. وجبت كمان لحمة، رح نحط هالكمية هيك نصها يعني عشان تكفينا، لسه هدول بكفوني طبختين، وهي رح نعملها للمقلوبة. وهلأ تعالوا معي، ادخلوا معي على ال live، خلونا نساوي العشاء سوا. لا تنسوا تعملوا الحركات اللي قلت لكم عليهم. وبتعرفوا شو أهم شيء؟ إنكم تروحوا هلأ على قناتي على اليوتيوب تعملوا لي like وعلى آخر فيديو منزلته، واشتراك بالقناة، وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. يلا سلام. انتو خبروني كيف بتعملوا المقلوبة، بجاج ولا بلحمة؟ أنا من جماعة اللحمة، اكتبوا لي بالكومنتات انتو من أي جماعة، الدجاج أم اللحمة. وانتو خبروني كيف بتساووا المقلوبة، بجاج ولا بلحمة؟ أنا من جماعة اللي بنعمل المقلوبة بلحمة، بجاج ما حبيتها للصراحة. انتو كيف تعملوها؟ اكتبوا لي بال comment.